المهم راه تياكل في المسمن، غير باش ليكون في علمكم. هانت كيموت على المسمن. بشرى صاحبتي كتجيب ليها دايما المسمنه ديالته. هانت مدهونه يرشتو. الله الا يا اختي، راه هذا قلت لك راه فيه شي حاجه، ديال المغرب. جيبي لي ملويه هاد المرة، ما تجيبيش لي مسمنه صغيرة. ما يسحب ليا شكون جبت لي مسمن عندي في الدار نيت. ويلي يا اختي، شوفي كيف كيدير ليها، شاده بيدو تا هو. اليد. بصحتك. لو كيتبنن ها در خاصها شي كويزه تمشحها. جبت اليوم انا شوية ولكن ساهل. غير بصحة، ما عرفوش اش كياكل هذاك، ما فهمش الموضوع. إيه. هذا هو اللي هذا منين يشطح على الصنهاجي وعلى الداوديه، اش بغيتي راه غياكل مسمن. ياك يا اختي، يا اختي. شوفي. اجي نقول لكم، ما كتقطعوش لي هما هادو فارغ. لا، هادو الفرو العاديين. الا زادوا شوية خاصهم يتقطعوا. حيت كيتلواو داكشي علاش. لا شوفي، دير لك صبعو هوك باش شادها باش ما طيحش ليك. وبصحتك، هادشي اللي غنقولوا لك. يا اختي، صافي.